السلام عليكم البنات، انا غنشارك معكم واحد الوصفة للتسمين مزيانه البنات، لتسمين الخدود، المناطق الانثوية، ومزيانه حتى لفقر الدم. هنا عندي الزبيب بعد ما غسلته، عندي موزة يعني بنانه، وعندي الحلبة مطحونه ها هي البنات، وعندي الزنجلان اللي مزيان لفقر الدم، صحي كلشي. يعني هاد العناصر هادو كلهم صحيين، ما فيهم حتى شي حاجة اللي غتضر. هنا كنديروا الزبيب ونديروا الموزه يعني بنانه، وكندير واحد الملعقه كبيرة ديال الزنجلان، وعندي ملعقة كبيرة ديال الحلبة. صافي هنا كنزيدو كنضيفو الماء، ها هو البنات كنضيفو الماء، يعني داكشي اللي غنشربو داك النهار، يعني هاد الوصفة هادي كنديروها داكشي اللي غنشربو داك النهار، يعني تقدري تحتفظي بها في الثلاجة من الصباح حتى العشية وانت كتشربي فيها. صافي هنا بعد ما طحنا هاد العناصر هادي، يعني عصير مفيد جدا للتسمين البنات، الا داومتوا عليه اكيد غادي يعطيكم المفعول وغادي يعطي نتيجة زوينة البنات. يلا ما تنساونيش ب les likes.